هاي وين راح اموت؟ ابو ابيض؟ ها؟ بيت حر هذا. تعال ليه جاي؟ بيت حر هذا حجي. ايه. بيض السلقنا سلق الله وكذا. الرقم مو زين، يجينا يابس من الشمال. وناكل بيت وين نولي. انت مو شو؟ ها عمي؟ شو اسمك؟ انا جاسم. جاسم. نعم. جاسم، سلام ورحمة الله. شو انتم ثلاثة وطاق لك طبقه كاملة؟ مو ويانا ربع بعد جماعة. ها بعد جماعة؟ إيه. اي معقولة. اي. شلون البيض؟ بيض وطماطه؟ مخلمه حجي. بيض وطماطه. إيه. بالنسبة انت تشتغل بالرقي؟ بالرقي نعم. وبهذا الحر والشمس، مدرسه ماكو، دراسة تاركها؟ والله موجودة المدرسه، بس احنا بالعطله نجي نشتغل بالرقي. تداوم؟ نعم. بطل والله العظيم. الله يسلمك. عافية عليك. بعد روح. عافية عليك. وش اسمه؟ شو اسمه؟ مصطفى. مصطفى. مصطفى بس عليك.